الأعلى نسبة مشاهدة. أعلى نسبة مشاهدة. أعلى نسبة مشاهدة اليوم spécial، باش نطيش الأوراق، باش نطيش ستيلو. هما ولاد الدار، عرفتهم مؤخرا، تمنيت نعرفكم قبل الولاد الحقيقة. شنو باش نحكيو؟ باش نحكيو تقربيعة، باش نحكيو على الطلبيزة، باش نحكيو على الفوضى الخلاقة كما يقولوا. شنو رايكم مثلا كي تبدو عندكم برشا تخمام، برشا افكار ولا راي تحبوا تقولوا وما ما لقيتش كيفاش تعبر عليه؟ eh ben تلقى جماعة باش ينظموا لك افكارك ويحطوا لك الافكار هذيا في حاجة انت تلبسها وتعبر عليك. طبلبيزه ياسر مزيانه وتقربيعه ياسر حلوة برشا. نحكي لكم اليوم على نصبه spéciale ما كومش تلقاوها في حتى بلاصة. بحذايا رمزي كمون، بحذايا عمر بن عمر. اهلا وسهلا، مرحبا. اهلا بمالي النصبه. مالي النصبه، ما عندكمش حتى حاجة اخرى à part تكونوا مالي النصبه. oui، نصبه streetwear. اهلا وسهلا، مرحبا. كيف الحال يا غالي؟ مرحبا، صوتكم مرحبا ربيع. comment tu vas؟ ça va الحمد لله. والله فرحانة برشا اللي انتوما بحذايا. merci beaucoup pour l'invitation. مستمعين ما همشوني ودخلوني في حيط. مش صحيح. لا، شنو مش صحيح؟ مش صحيح. نقول فاش كنت، لا. نقول فاش كنا نحكيو قبيلة. عسلامة رباب، عسلامة الناس اللي تسمع فينا الكل. مرحبا، اهلا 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 اهلا، شرفتوني انستوني، مرحبا بكم. يعيشك وبيك انت اكثر. ça va؟ راكم منظمين. من كيفاش نحكيو على فوضى؟ وين الفوضى؟ وين الفوضى اللي كنتوا عاملينها في ال off؟ نحب نفهم. اللي هو انا راني ما نخبي حتى شيء عن المستمعين. باش نبداو؟ نبداو بالفوضى. باش نبداو؟ اخر كلمة قلتها قبل ما ندخل l'antenne. Dress to express. صحيت. اخر كلمة قلنا dress to express. باهي، OK، انا هاني باش نغطي عليكم. donc نحكيو على نسبه streetwear. الحقيقة ان شاء الله نتصوركم تعرفوها برشا وعرضتكم برشا فيديوهات، وباش نعطيكم برشا فيديوهات وحاجات ياسر مزيانه. الانيقه موجودة في المراية واللي هما لابسينها. رمزي محلاه ال pull نتاعك ياسر يقتل. donc نسبه streetwear بعطيك ال back. donc في حاجة ياسر مزيانه باش تحكينا عليها شوي اخر. انت زاد كيف كيف عمر، vignette ودنيا والجو. شنو هو معلوم جولان مواطن. OK. معناتها في مع معلوم جولان السيارة احنا عملنا معلوم جولان المواطن، هي فكرة من افكار نسبه. نسبه. خاطر فهمنا للمواطن لازم يخلص باش يحوس، باش يتنفس. واو على المساجات، واو على العمق اللي قاعدين تمشيو فيه وتحكيو عليه. الحقيقة لاول مرة في حياتي باش نلقى روحي مانيش نحكي على بيوع نتاع حكايه، انما باش نحكيو على état d'esprit، باش نحكيو على افكار، باش نحكيو على فكرة تتباع اليوم. الناس اللي ما تعرفش الساعة النصبه، واللي انا نشكه، اما خلينا نعرفوا اكثر العباد بالنسبة streetwear. نصبه tout simplement marque de streetwear، brand نتاع streetwear موجودين في تونس وفي العالم الكل avec beaucoup de modestie. فرحانين برشا باللي قاعدين نعملوا فيه ونطمحوا باش نكونوا اكبر واكبر واكبر. علاش؟ parce que on répond aux besoins تاع برشا عباد اللي لقينا des points communs في ال communication، في les messages à proposer، وهذاك اللي يخلينا ندزنا نهار بعد نهار pour être plus créatif. نحكيو على الابداع، donc نراو فيهم فيكم انتم. انا حسيتوا ال vibe الحقيقة نتاع ربي من اول نهار قابلتكم فيه. تمشيو تعملوا طلع على الانستغرام نتاع نسبه streetwear. انا عشقت برشا برشا فيديوهات وقاعدين تشوفوا فيهم معنا تويك على digital يوتيوب ولا فيسبوك نتاعنا ديوان FM. عمر ورمزي، نحكيو كما قلنا على état d'esprit. اي حاجة نخمم فيها نجم نلقاها انا في روحي، ما عرفتش نعبر عليها soi-disant ولا ما نعرفتش نقولها ولا نجمش نوصل message باش نلقاها انا. bon هذه مش متابعكم الحقيقة نتاع ربي، مريولكم احلى بالف مره. اما محلاها على الاخر. ميرسي، حلوه. حسيت نجيو قد قد، فهمت. le message، so what، so what guys، so what، عرفت؟ donc حاجة ياسر حلوه. فما برشا recherche، فما الهوية التونسية اللي انا لقيتها. استغربت انا، قلت الحقيقة كي سمعت من الاول قلت خليني نعمل طلع على الاولاد شنو مهبطين، باش نلقى حاجات هكا من الحيط، حاجات من برا، حاجات اللي نراو فيها وفي البلايص الكل، في الاشارات، سامحوني، نلقاوها في les vidéos، نلقاوها لبرا وكل American dreams وكل الدنيا الكليكا. eh ben نلقى تونس موجوده. تونس موجودة بالقوي. ال produit يقولوا هو 100% تونسي، احنا في نصبه on se permet باش نقولوا 1000% تونسي، خاطر produit نا تونسي من فكرته، ال matière وال message وال design نتاعو، لل communication نتاعو، لل inspiration منين جات فكرة ال produit. donc تونسي 1000% مش 100%. 1000%، انا متاكدة من الشيء هذا. نحكيو الاولاد ساعة على ال produit، بعديك باش نحكيو على ال design، باش نحكيو على الميساجات اللي موجودة في تصاوركم. donc كيفاش بدات l'idée؟ كيفاش عملتوها الفكرة التقربيعه هذيا؟ ماهيش فكره، لا مش مشروع. انا الحقيقة بالنسبة ليا تقربيعه. tout simplement ال suite نتاع تقربيع بدا في streetwear en 2016. oui. Donc من 2016 بدينا on développe les concepts de streetwear. فهمنا اللي فما في ال marché فما un grand besoin, le streetwear تونسي مش قاعد يظهر à l'échelle internationale. قلنا tiens, on creuse un peu في ال monde هذايا. بربشنا لقينا اللي المريول, le t-shirt معناها اللي indispensable في street لازم يكون موجود. خممنا باش نعملوا له l'habillage adéquat اللي يجم يوصل، نوصلوا بيه le message اللي احنا نفكروا فيه. Les messages اللي نفكروا فيهم tout simplement نعيشوا فيهم في ال quotidien نتاعنا، في اليوميات نتاعنا، في الحوم نتاعنا، في الشارع، في البلديه، تقف تشد في الصف يقول لك ارجع غدوه، تمشي بدفده نتاع تلقيح يقول لك لا حياة لمن تنادي. Donc les messages اللي تراو فيهم على ال page انستغرام ومازالوا encore des messages كلهم inspirés من اليوميات نتاعنا، من الحومه نتاعنا، من الحوانتي نتاعنا، من كي تقف في الصف، كي تقف في بنك، كي تغزر ترى روحك وحدك ما تكش فاهم حتى شيء، tu commences à poser des questions. Justement خاطر احنا نحسوا اللي في المجتمع التونسي وفي عيشتنا احنا كتونسي، من اللي تخرج الصباح، من اللي تحط ساقيك في الكياس، كلها des messages، كلها des signes، كلها des codes. معناتها شو رانا ولينا نحكيو كودات. كيما قال رمزي، كي تهبط للسوق باش تقضي تنجم انت معناها عندك message تحب تقوله par rapport للاسوام. كي تهبط تقف في بلديه تنجم عندك message تحب تقوله par rapport لل service اللي قاعد يتقدم لك، par rapport لل système، للنظام. تعريف باللمزه. معناها للشارع، للحوايج الكل. معناها طول عمرنا نحسوا حاجات نحبوا نقولوهم et en fait et si نوليو نلبسوهم، et si نوليو نعبروا عليهم indirectement، et si نوليو نلبسوهم وهما يمثلونا زاده. Donc من غادي بديت développe الفكره، parce que فما اصوات تحب تخرج، فما كلام يحب يتقال، ساعات مش قاعد يخرج comme il faut. Autrement dit, le produit, c'est pas l'objectif, mais c'est un moyen باش نوصلوا بيه le message Bien sûr. à partager مع الناس. Donc هي هدرة حلوة شيخة عاملينها، احنا عايشين في petite grotte مع برشا عباد فيها beaucoup d'échanges intellectuels. Voilà، ظاهر برشا. نبدلوا، نمشي ونجي وناخذوا، on change d'avis de temps en temps وندزوا. Donc le flow اللي قاعد هو اللي يهز في les messages، يهز في ال productivité. هي la réponse نتاع ما نقولش les clients mais non، نتاع les sympathisants، نتاع la communauté اللي عندنا. وهذيك علاش قاعدين كل نهار نحاولوا نزيدوا نكبروا la communauté نتاعنا. علاش؟ على خاطر العباد ils ont trouvé l'équation magique: une offre intéressante, message قوي، قوي، produit مزيان. صحيح. Et c'est pas cher, c'est concurrentiel. Donc من هنا بدات la solution magique: comment pénétrer dans le marché، كيفاش ندخلوا في ال marché pour valoriser les produits تاع نسبه. نتاع نسبه streetwear. كيما انت كنت تحكي، الميساجات partout موجودة نهار كامل. كما كنت تقول تويكا عمر، من اللي تخرج من الدار حتىش تكمل اللي نتروح. واحنا توانسة ما شاء الله راهو بالحق راهو ثرين برشا معناها في اللغات نتاعنا، في كل الحكم وكل الحاجات اللي قاعدين نقولوا فيهم. به برشا كي نلقاهم منظمين. علاش انا قبيلة غزرت لي هكا قلت لك فوضى خلاقه؟ Eh ben فوضى خلاقه وفوضى منظمة موجوده، خاطر ساعات تلقى افكارك برشا حاجات تتقال وانت ماكش فاهم وين تعبر عليهم. حاجة سمحه كي نلقى مريول اللي يعبر عليا ويوصل لي كلامي ونجم contacter بيه برشا عباد. نحكيو على qualité ياسر طيارة للامانه، نحكيو على افكار ياسر مزيانه. Les collections نتاعكم يقتلوا على الاخر، كل واحدة والموضوع نتاعها. مثلا حكينا البارح حتى مع بعضنا وعملت دوره الحقيقة نتاع ربي على ال collection نتاع كارتاج، ياسر حلوه، فيها الهوية نتاعنا كما كنتوا تحكيو. Donc بالحق معادين نتصوره، وانتم وضحوا لي اكثر وعطيوا لي اكثر تفاصيل، خاطر الناس ناس برشا عندكم برشا وقت تعديوه في les recherches. كل اي كيفاش تصير العمليه؟ تونس تنسبيرينا برشا. تنسبيرينا برشا dans quel sens؟ معناها مش تنسبيرينا برشا dans le sens باش نحطوا الحاجات symboliques، mais en fait تاريخنا ومنين جينا و c'est en fait héritage. معناتها on se sent responsable par rapport à ça. امشي لوج اش عندك التالي باش تنجم تعمل خطوة لقدام. العودة الى المستقبل كما قلناها في رواية اخرى. معناها احنا من العباد اللي نحبوا نرجعوا نلوجوا شنو ما les textures التونسيه، شنو ما الحاجات. معناتها dernièrement عملنا campagne recherche على المرقوم التونسي وال richesse نتاع ال texture تاع المرقوم التونسيه. كيف كيف كارتاج معناها من الشيرات الكل. Donc on a l'habitude في نسبه que نمشيو نلوجوا على حاجة جديده، نجيبوها من تالي، نحطوها فوق الطاوله. C'est ونحلوا بها ال débat. C'est ça. اجا نحكيو. معناتها في نسبه نمشيو نكروزيو، نحفروا نحفروا، نجيبوا حاجة نحطوها فوق الطاولة ونجيو نحكيو مع بعضنا. باش نعطي رايي لاول مرة، الفيديو نتاع ال collection هذه شنو ال titre نتاعها؟ شنو؟ C'est la collection Carthage. Voilà، donc هذا من احسن الحاجات اللي ريتهم الحقيقه. فما الخط العربي، النقشه التونسيه، l'architecture. L'architecture التونسيه. ولا تلوجوا وحدكم الاولاد؟ كيفاش تصير الامور؟ زوز، يجونا افكار من عند عباد. نلوجوا بالباهي، نلوجوا برشا، خاطر on se sent responsable. معناتها مادامنا نحبوا نحكيو على تونس، c'est que لازمنا نعرفوا منين جات كل حاجة موجودة في تونس. نسالوا مختصين en cas de besoin، mais نحاولوا que الحاجة اللي نجيبوها ونحطوها فوق الطاولة تكون حاجة صحيحه وحاجه inspirante، le plus important. Et avec beaucoup de fierté نقولوا احنا توانسه، donc احنا ماهناش كرايه في البلاد، احنا ملاكه في البلاد بالتاريخ نتاعها كامل، بالحاضر نتاعها، بالمستقبل. Donc الورثة اللي ورثناها التونسية ب les avantages، ب la richesse اللي فيها وب les zones d'amélioration، خليني نكون تويكا je fais un peu la politique. بالباهي وبالخايب. Oui، les zones d'amélioration اللي فيها يخلينا عندنا l'obligation de s'engager. Mais bien. Donc on est engagé pour développer ce pays طريقتنا احنا. عندنا notre propre liberté intellectuelle، حرية التفكير وحريه التعبير. وحريه le partage. هذايا السميق نتاعنا، ما نطيحوش عليه. Bien sûr، اقل حاجة تنجم تقولها رمزي. Donc ما نعرفش، تو مثلا نرى في التعليقات يقولوا لي الاولاد est-ce que cible نتاعكم شباب كهوا ولا كيفاش؟ خاطر قاعد بين راني نقرا ديما الحاجات اللي تجيني في المباشر، ديما نقراهم. Donc احنا نفرحوا برشا بال cible نتاعنا، خاطر ال cible نتاعنا ما عندوش حدود، موش شباب. نسبة كيما تنجم نلبسها راجل كبير، مرأة كبيرة، طفل صغير، واحد ما يفهم حتى حاجة من الشيء اللي قاعد يلبس فيه، ماهوش تونسي. Donc vraiment c'est tout âge، c'est tout sexe، c'est للجميع. مريول نسبة تنجم حتى تاخذه تعلقوا. الاولاد ماهمش carré، مانيش نحكيو على مربعات. لا، مريول نسبة تنجم تاخذ تعلقوا في بيتك، ما تلبسوش. لا. مش معناتها ما تلبسوش، كانك حسيته، كانك جاتك الفكرة هذيك، كانك حبيت، معناها ريت فيها روحك، راهي هذيك حاجتك انت. Bien sûr. اي رمزي. تحب نزيد؟ انتم تحكيوا الاولاد، انا حبيتكم برشا الحقيقه. حابه خلينا نسكر الباب وانت خارجه. ولا انا هاني خارجه. الاولاد تعرفوش كيفاش. خلينا نوسيك وين توصل اللوطه، توصل نوسيك. توصل اللي تحب donc. حاجة اخرى intéressante بالنسبة للتوانسه اللي عايشين à l'étranger، نقولوا لهم la bonne nouvelle que نصبه قريب تخلط l'Europe. On a beaucoup de demandes aujourd'hui à l'échelle internationale. بطينا شوية، oui، pour des bonnes raisons. Parmi les bonnes raisons، قاعدين نترينيو على ال chaîne logistique. ما نحبوش ناخذوا un engagement مع les clients نتاعنا غدوه، مع ال communauté نتاعنا غدوه، ما نحبوش ناخذوا des engagements نتاع retard de livraison. Donc قاعدين نترينيو pour la chaîne logistique. تكونوا منظمين زاد. تكونوا منظمين. تكون كل شيء en place pour passer معناها réellement les commandes نتاعنا dans les règles de l'art. Donc سنة 2024 ان شاء الله مش نكونوا موجودين على l'échelle internationale. Donc les informations au fur et à mesure بعد كي مش يهبطوا. La bonne nouvelle، في نصبة pas une collection mais des collections. Justement، احنا برشا برشا عباد كي تشوف عرفت نسبه بالتيشيرت اللي هو t-shirt standard، oversized، heavy، drop shoulders بمختلف انواعه. Mais تويكا on a pris le temps، خذينا وقت، وفما برشا اتولي، فما برشا recherche، فما برشا laboratoire قاعد يصير لداخل. Donc prochainement في نسبه باش تلقاو une variété de produits، donc باش نلقاو حاجات streetwear غريبة اما تونسية في نفس الوقت. وهذا هو ال combo العجيب اللي قاعدة نرى فيه فيكم انتم، donc حاجة différente على الاخر، اما التونسي موجود فيها، ال touche التونسية موجوده. ما حبيت نسال الاولاد، est-ce que توانسة كهو يجيكم يعديو les commandes نتاعهم كهو، ولا فما، انا نتصور وقاعدين توصلوا لبرشا جنسيات اخرى، انا هكا. فما objectif حطيناه على طويل جا على بكري، عرفت الفازة جا بكري. L'objectif اللي حطيناه على طويل وجا بكري انه توصل العباد تجي تقولنا نحب ال design هذاك مع بلادي. Donc نحب اللغة اللي تحكيو فيها اما في سبرنا. قلنا et si نهار من نهارات نوصلوا هكاكا، eh ben في وقت معناها ما نقولش، ما نعرفش قداش بالضبط، اما تويكا عندنا وقت اللي تجيونا العباد يقول لنا نحب الحاجة هذيك mais على ال culture نتاعي، mais باللغه، اكتبها لي بالعربي اما اكتب لي الحاجة الفلانيه. Donc تويكا وليت تهز، معناتها ولينا نعديو في mindset بلغات مختلفة، بعقلية تونسية، بصنع تونسي، بفكرة وب تنفيذ زاد. تنفيذ تونسي. و business model تونسي. اللي هو تبنى على la réussite si on veut، معناها كان نحبوا ننجحوا على l'échelle internationale لازم ننجحوا في بلادنا. Bien sûr. Donc c'était ça le défi، donc مازلنا قاعدين نحبوا ننجحوا في بلادنا. خاطر الناس اخرين العكس رمزي، يبدا لك من برا وبعد يقول لك tiens تو باش ناخذ فرصتي في بلادي. انا بديت راهو فنانين وبرشا برشا حاجات يمشيوا لبرا البلدان الاخرى الاوروبية والعربيه، يقول لك انا باش نبدا l'attaque نتاعي غادي نعمل اسم بعديك نرجع لبلادي. انتم اخترتوا العكس. Exactement، علاش؟ خاطر la cause indépendamment من هي معناها الهدف نتاعها ربحي والا تجاري، ال cause principalement intellectuelle et culturelle، معناها on veut contribuer au changement، نحبوا نبدلوا حتى 1% من المشهد اللي قاعد نراو فيه pour le bien de la Tunisie. Donc النجاح يبدا من تونس à l'échelle locale، nationale، من بعد ننتشروا l'international. هذه هي la logique. Puisque au début تونس c'était source d'inspiration، الشارع التونسي هو اللي inspirينا. نصبة، كلمة نصبة تلقاها كيف في تونس. Bien sûr. نصب التوانسة هما اللي inspirيونا، donc من غادي بدات، لازمها غادي تكون ال racine نتاعها. وحاجة أخرى، ما حناش يدينا مسكرين، يدينا محلولة للناس الكل. ال partage بالنسبة لنا ماهيش valeur juste نقولوها ولا حافظينها نعاودوا فيها، فاهمينها بالباهي ومقتنعين بها، وماذا بينا الناس الكل اللي intéressés بال domaine de streetwear ولا بالدبش ولا بال tout ce qui est mode et cetera، on est là pour les échanges. انا متاكدة بعد ال passage هذايا رمزي وعمر فما برشا ناس مغرومه بالثقافة التونسيه، نحكيو على زاده مختصين que ce soit في، استنى نقول لك، عندك خاطر كله مهم جدا، راه عندك في الاجتماع، عندك في التاريخ، عندك في التراث التونسي. اكيد جدا باش ي contactيوكم يعطيكم اكثر معلومات على الحاجات المزيانه، خاطر تستحق برشا recherche انك باش توصل صوره بلادك بالطريقة هذه اللي انا نقول مقربعه، اما في نفس الوقت تحافظ على الهوية نتاعك، فلازمها base صحيح. انا فرحانة برشا اللي قاعدين نعديو في التصاور نتاع ال collection جديده، نحكيو على حرب النجوم mais autrement. Tu vois donc كيفاش؟ خاطر احنا اي فرصة نلقاو فيها l'image نتاع تونس تحطت في صوره مزيانه ولا l'image نتاع تونس à l'échelle internationale تمجدت، رانا هذيك نشوفوا فيها رواحنا. معناتها نشوفوا في اي فرصة تخلينا ن promotيو بلاصة ولا événement، خاطر 1976 هكا كان مانيش غلط Star Wars، راهو تويكا نحكيو على chef-d'œuvre، على فيلم il a marqué l'histoire، اللي من المخرج نتاعو من البلايص اللي دارهم وشافهم اختار برشا بلايص في تونس، قال نحب الفيلم يصير لنا، واللي اليوم العباد تجي من العالم باش تزور البلاصة هذيك، اللي ما نقول اللي فما نسبه كبيرة من التوانسة ما عندناش فكرة اللي احنا تصور في بلادنا Star Wars. Donc اي فرصة تجينا de promouvoir ولا باش ن valorisيو ولا باش نحكيو على حاجة بنينه صارت في تونس قبل ولا تو ولا غدوه، رانا احنا غادي. Non، on va être agressif، مش نفكوها، مش نظهروها. Bien sûr باش. C'est ça، donc ال mindset هذه اللي تدز locomotive نتاعنا، اللي تدز اللي هي le changement، de contribuer. خاطر فما برشا ناس مسلمة رمزي، ما نعرفش كي لاحظتوا. مش مسلمه، تعب العباد، تعب العباد. ما تتحسن الامور بكم انتوما. اجا نقول لك كي تلقى التركيز هذايا، خاطر غيرك يقول يمشي. انا تو يجعني قلبي قبل ما ندخل لهنا عملت دوره على موقع الفيلم، معني تصور في تونس على حرب النجوم، نلقى des articles، راني دخت في راسي على الجمال نتاع البقعة البرة في مواقع عربية اوروبيه، وقلت علاش احنا مانيش مركزين معاهم الحاجات هذيا؟ هاي جاتكم انتم الفكرة باش تركزوا عليها مان. حكينا ساعة على l'axe تاع ال recherche، à chaque fois نرجعوا بالتوالي ونجيو نلوجوا على حاجة تونسية قديمه، على texture، على architecture، على époque في تونس. À chaque fois نرجعوا نلوجوا ن creusيو نلقاو des articles à l'échelle internationale اللي يحكيو على الحاجة هذيا. معناها اخر مرة كي جينا نحكيو على المرقوم نسمعوا اللي قفصه قبل 30 ألف سنة parmi les fondateurs de l'art du cubisme، معناتها المرقوم في قفصة ألهم فن المربع في العالم. في العالم. Donc à chaque fois تمشي تبربش في تونس في بلاصة راك باش تخرج حاجة بنينة. Donc هذه الحاجة اللي مازالت لنا نجموا تزين الطاوله، كما نقولوا احنا تو مستحقين حاجات تزين الطاوله. En parallèle, Omar, le savoir-faire il est présent. Ça veut dire quoi؟ L'accompagnement في ال sourcing نتاع ال choix نتاع ال tissu، نتاع ال choix نتاع الموديل، نتاع les titres concurrentiels، نتاع la proposition، la communication نتاع ال produit. Il est bien étudié. علاش il est bien étudié؟ خاطر التجربة اثبتت النجاح. Donc وقت نبح نحكيو business، نحكيو des résultats، des indicateurs. التجربة اثبتت النجاح في ال choix تاع ال tissu، في الموديل، في ال communication، في ال prix، في ال package كامل. Et on se sent responsable en fait، خاطر قبل كانت ديما عندنا عقلية البس تونسي باش تشجع. Non, ما تلبس تونسي باش تشجع، البس تونسي خاطرو qualité نتاعو باهيه وسومو باهي وال design نتاعو باهي. معناها البس خاطر هيك معناها je me sens responsable. الكلمة هذيا صدقوني. لا، ما تلبس تونسي باش تشجع المنتوج التونسي، البس المنتوج التونسي الى ان يرتقي باش تولي تحب تلبسه. donc مسؤولية انك تقدم منتوج تونسي، لازمك تقدم منتوج تونسي، ما تقولش اه والله كان جا من برا راهو. لا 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 لا، يجي منا ويجي خير من اللي من برا. مش كون في عينك حليه راهو من برا. لا لا، وتقولها بالفم والملا. donc محلاها كي توصل تقولها بالفم والملا، كيما كان يقول لك رمزي، معناها expertise و savoir-faire في ال tissu، في ال design، في ال communication، راهو منا والينا من هنا. على ذكر ال communication، حتى les produits نتاعكم و les vidéos نتاعكم على الانستغرام، الحقيقة نتاع ربي حاجة من وراء الخيال، تبين ان انتم ناس pro على الاخر. donc تقدموا في ال pull ولا في الهبلة اللي قاعدين بحاجة تونسيه، حتى الموسيقى التونسيه، العباد اللي خادمين عليهم زاده كيف كيف توانسه، وهذا يدخل زاده كيف كيف في ال communication اللي كنتوا تحكيوا عليها. حبيت نسال، فما ناس معروفين هكا ما جاوا النصبه، لبسوا من النصبه؟ قول لي كيفاش مازلنا. فما منه bien sûr. فما منه. فما منه bien sûr. ما نسميوش احنا. لا، ما نسميوش احنا. احنا فرحانين انه في نسبه العباد اللي تجي نسبه خاطر يعني قلوب انت رمزي بطلت يا ندرج كل لبس من النصبه، ما يحبش، عمري ما ريت انا. لا، au contraire، نجم نعطيك la réponse، oui، نجم نعطيك la réponse. OK، خاطر انا ماذا بيا ناس معروفين بالكدا. انا مثلا انا نعرف انس تسمع، نسلم عليها. انا ماذا بيا انس تلقى حاجات كيما هكا تلبسهم، خاطر بالتونسي avec un grand plaisir. انس جابر، تحية ليك. اما انا راني نوجه لك الكلمة من هنا باش تلبس من عند نصبه streetwear. نحكيو على برشا فنانين، نحكيو على ملاعبيه الكورة في les compétitions برا. يا خويا نفرحوا برشا كي تلبسوا حاجات كيما هكا، تعطي قيمة اكثر les jeunes، خلينا واضحين. وتعرف الحاجة البنينه زاده في نسبه par rapport العباد اللي هكا، اللي اليوم العباد تجي النسبة كي تبدا عندها événement لبرا، معناها فما نسبه كبيرة من clients نسبه تجي تقول والله عندي congrès ولا séminaire في البلاد الفلانيه، نحب نمشي بمريول تونسي، اش عندكم؟ هذيك الكلمة تفرحني، خاطر نقول السيد هذاك مش يمثل بلاده وحب يمثل بلاده في صوره مزيانه، donc اختار المريول هذايا زعما. donc كيما كنا حاضرين في ال coupe du monde زاد، اللي coupe d'Arabe، في coupe du monde. oui. ال coupe du monde اللي في قطر. donc برشا توانسة تحب تمشي تهز مريول هريسه ومريول مشموم ومريول ابن خلدون ومريول 3000 سنة حضاره. donc هذيك c'est une fierté انه معناها اختار الحاجة هذيك باش يمشي يظهر تونسي في البلاصة الفلانيه. donc يكفينا شرف يكفينا شرف ال cause. فخامة الاسم تكفي زاد كيف. يكفينا شرف ال cause. صحيت رمزي. انا نقعدوا في ال modestie، في ال cause البنينه اللي هي ما فيهاش beaucoup d'intérêt تاع فلوس. تبعد على les intérêts برشا، على ال intérêt نتاع الفلوس، الفكر يوضح اكثر والدنيا توضح اكثر والريحه تولي ابن والناس تولي souriante اكثر. donc ما فيها باس كي نخدموا un projet الهدف نتاعو ربحي، نخليو la cause هي la conduite. والدنيا مش بالنوار زاد في ناس بعنا. معناتها احنا في تونس راهو كيما نبارتاجيو. كيما تونس ماهيش كلها نوار. صحيح، كيما نبارتاجيو l'héritage وال patrimoine وال historique et tout، نبارتاجيو الوجيعه مع العباد. فما منه موجوعين صاحبي، تحب نبدا نعيط؟ خاطر à certain moment معناها فما وصلت عباد لامت علينا dans le sens ما نعرفش كي هبطنا design لا يوجد منقذ، انت تسبح على مسؤوليتك. في carnet تلقيح كان فما message قبل واحنا صغار مكتوب عليه لقح من اجل الحياه. بدلنا design وكتبنا عليه لا حياة لمن تنادي. فما عباد لمتنا شويه، mais en fait اللوم كان نتاع حيط توجع، اما راهو بالرسمي. فما صحيح، ما صحيح اللي قاعد يصير. خاطر كان حكينا لغة الشارع وجايين من الشارع ونمثلوا في communauté ولا في mindset ولا في هبلة نتاع شارع. الشارع déjà راهي. راهو الشارع، راهو العباد اللي تاقي على الحيوط. راهو كي نحكيو على streetwear، راهو العباد ils ont inspiré الكتيبة فوق المراول من les tags فوق الحيوط. bien sûr. donc لازمنا نحكيو اللغة اللي قاعدة تحكى في الشارع، que ce soit باهيه ولا خايبه. خاطر احنا قراب كان من الشارع. صحيت، من الشارع والى الشارع bien sûr. من الشارع والى الشارع. وموجودين نقول انا معناها. موجودين في الشوارع. قولها. صحيت، الالهام زاد كيف كيف حتى موجودين زاد bien sûr، حتى الالهام يجيك حتى من l'actu، خاطر سالنا احنا، حكينا البارح plutôt على الجو نتاع تونس وكل ما شيء، تقول لي راني هذاك من المصدر الاول نتاع الالهام. par contre نحب ال bac نتاع ال pull نتاعك، شنو فيه رمزي وعلى شنو؟ صنع في المستقبل. صنع في المستقبل. OK. Donc made in the future، one of a kind. Voilà، تو انت تورينا وعمر يحكي لنا. اي sympathique على الاخر. 100% organique، human. Made in the future. خممنا القدام، خرجنا حاجة هكا ونحسوا المريول هذايا one of a kind، واحد معناتها ما فماش خوه plus ou moins. C'est inflammable. Inflammable, bien sûr. انتم الحقيقة شعلتوا البلاتو اليوم، هذايا هو العكس اللي صار. مرحبا بكم نسبه streetwear، مرحبا بك رمزي كمون، مرحبا عمر بن عمر. انا العباد كيفاش à part الانستغرام كيفاش تكونتاكتيكم؟ ماذا بيا انتم تكونوا تراند وتكونوا انتم اعلى نسبه مشاهده بالنسبة لليوم. العباد تكونتاكتينا على الانستغرام، تكونتاكتينا sur فيسبوك، تكونتاكتينا على numéro التليفون اللي كل موجودين تبيك في الانستغرام نسبه في الفيسبوك. Prochainement العباد باش تولي تكونتاكتينا على ال site web، تعدي ال commande نتاعها. Directement collection موجود في تونس، قال كيما قال رمزي، ان شاء الله حتى كي ما تبداش في تونس توصل لك. يا رب. نقولوا للعباد يجيو احكيوا معنا، حتى ما تشروش من عنا، جيبوا لنا افكاركم ويجيو كان تحبوا تلبسوا حاجة تمثلكم، مش من حاجات نسبه. Donc feel free to express، احكي، عبر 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 عبر. وحاجه ما عجبتكش ارجع لنا، ايجانا قول ما عجبتنيش. كله موجود كيما انتم زاد كيف كيف، الاراء كله موجوده. ملا mindset وملا افكار وملا نصبه. شرفتوني برشا انتم موجودين معايا. نص ساعة تعديت تك تك. الاخبار باش نخليو مدام بهيرة العوجي في اخر المستجدات. نرجع لكم في ساعتنا الثالثة وساعتنا الاخرانية.